بنسويات منحب عادة نركز على الأمور يلي بدها تغيير، بس مهم نعترف إنه بآخر 15 سنة بالمنطقة العربية غيرنا كتير، نزعنا شوية انتصارات إن كان من ناحية قانون هون أو هناك، أو من ناحية الحديث عن مواضيع كانت شبه مستحيلة من قبل، أو حتى من ناحية وجودنا بالشارع بأعداد كبيرة ومطالب سقف عالي، مع إنه بعدنا عايشين بعالم ذكوري وغير عادل بشكل كتير واضح. بس فينا نقول إنه كان في شعور إنه التغيير ماشي ولو بطيء. هو تغيير شفنا كيف أخذ أشكال جذرية بعد الثورات العربية، لما شفنا موكب نسوي بالسودان، أو تنظيم نسوي بمصر، أو رفع مطالب نسائية بتونس، أو ظهور أصوات نسوية عالية من الصحراء الغربية، أو حتى خروج مظاهرات ضد جرائم الشرف بفلسطين والأردن وغير أماكن حول العالم العربي، وتواجد النسويات والكويريين بالشوارع اللبنانية بشكل صارخ. في كتير أمثلة موجودة بكذا بلد بالعالم. هذا التقدم مش محصور بالمنطقة، بل بيشمل بلاد مختلفة حول العالم. فالأرجنتين وإيرلندا شرعوا الإجهاض بعد نضال نسوي طويل. ببلاد مثل اليونان وإسبانيا وبريطانيا طلعت أحزاب وسياسيين يساريين أعطوا أمل للشباب الصاعد المهتم بالحرية والعدالة والحماية الاجتماعية والتنظيم النسوي. وكوبا أصدرت قانون يعتبر الأفضل والأول من نوعه بالعالم، هو قانون أسرة شامل بيحمي تعدد أشكال الأسر، حقوق الأطفال فيها، والمساواة الزوجية ومعايير التبني سنة 2022. بس بآخر كم سنة المعادلة صارت عم تتغير، وفي شعور عام بأننا كل يوم عم نتراجع 100 سنة لورا. خلينا نحكي عن الباكلاش أو ردة الفعل العنيفة عن النسوية. شو يعني نحكي عن ردة فعل عنيفة على القضايا النسوية والجندرية بمنطقة الوضع الاجتماعي والقانوني فيها منحاز أساساً ضد النساء؟ لنفهم أكتر الفرق بين الوضع قبل لنقول 5 سنين والوضع هلأ، مهم أعطي تعريف واضح لشو يعني ردة فعل عنيفة بسياق الجندر وكيف بيكون شكلها. تاريخياً منشوف إنه في دوامة زمنية واجتماعية بين فترات بتزيد فيها الحريات العامة والفردية، فترات بتتقلص وبتتراجع فيها. فمنشهد على فترات بيطلع فيها اليسار بالأحزاب الديمقراطية، فترات بيطلع فيها اليمين ومع الخطاب يلي بيحرض على الأقليات الجنسية وحقوق النساء والمهاجرين واللاجئين والفقراء إلى آخره. نحن حالياً عم نعيش الفترة الأخيرة وعم نشوف إنه بعض الحقوق يلي اكتسبناها من قبل عم نخسرها، وبعد ما صار عنا أصوات نسوية ومجموعات كويرية عم تشتغل وتدفش لقدام، رجع طلع ردة فعل أعنف من قبل بدها تضبط هذا التقدم. فمنشوف بالبرازيل طلع بولسونارو رئيس سنة 2019 ووصف المهاجرين من بلاد أفريقية وعربية يعني بأوسخ خلق الله، ولا رئيس الأرجنتين خافير يلي طلع سنة 2023 ليحارب الإجهاض من جهة ويشجع على حمل السلاح من جهة تانية. بيوغندا تمرر واحد من أشنع القوانين لإعدام المثليين. وبالهند الحكومة يومياً بتحرض ضد مسلمين الهند والباكستان وبتشجع على العنف ضدهم. وببلاد أوروبية عم يتصاعد التحريض ضد المهاجرين يلي عم يهددوا البنية الديموغرافية للعرق الأبيض. أما عنا فالحكومات يلي عايشين تحتها عم تزيد القمع على المساحات النسوية وتضيق على حرية النساء تحت حجج مضحكة، مثل ما عم يصير بمصر من خلال حجة قيم الأسرة المصرية يلي بتحبس نساء عم ترقص على التيك توك، لأنه الرقص ممكن يسبب فقر وانهيار للجنيه المصري. عندك تفسير للخبر ده؟ أو بالعراق يلي عم يزيد فيها التحريض على المثليين والعابرين واعتبارهم عملاء للغرب. أو بلبنان يلي كل يومين منفيق منلاقي مناشير عم تهدد السوريين بالترحيل، وعصابات عم تستقوي على المثلي بمكان والمرأة يلي لابسة مايو بمكان تاني. هاد بعد ما بلشنا بالسعودية يلي عم تتغير وتنفتح للعالم، صار فيها حريات للمرأة، مع أنه بعض النساء والنشطاء يلي طالبوا بالتغيير محبوسين بالسجون وممنوعين من السفر. حرية بتيجي بالصرماية. فبدل ما نكون عم نركز الجهود لنضال نسوي مستمر، قاعدين نصد بالهجمة ونحاول نحمي أنفسنا والناس يلي منحبهم من القتل والملاحقة والتجريم. Her family says that she has been tortured in prison. Is that right? إذا كان هذا الأمر صحيح فهو بشع. If this is correct, it is very heinous. Islam forbids torture. The Saudi laws forbid torture. مع هيك
ما فينا نختصر ردة الفعل هاي إنه نتيجة الخوف من تقدم حقيقي بوضع النساء، لأنه شو ما حققنا آخر فترة وشو ما انتزعنا من حريات، نظام الأبوي كان بعده موجود، والاستغلال الرأسمالي ما له حدود. فما في أزمة حقيقية بتهدد النظام الأبوي، بس في أزمات من نوع تاني. نحن عم منعيش أحد أبشع الفترات اقتصادياً بالمنطقة حول العالم، ومع مين ما تحكي من أهلك ورفقاتك والناس حواليك كل عنده قلق من المستقبل. هذا القلق بيخلق الوقت المثالي ليصير في ردة فعل اجتماعية وسياسية على كل التقدم الحقوقي يلي كنا عم نعيشه. فحالياً الفجوة بين الأغنياء والفقراء عم تزيد بشكل كبير، نسبة البطالة عم تعلى بأغلب البلدان، أجارات السكن بطلت محمولة، وقلال كتير الشباب يلي بآخر العشرينات والثلاثينات يلي قادرين يشتروا بيت ويشتغلوا شغل منيح. التكنولوجيا عم تتطور بس مش لصالح العمال، بل لتزيد استغلالهم وتاخد منهم أشغالهم، وأشكال العمل عم تتغير لدرجة إنه أكتر الناس عم تشتغل أكتر من شغلة بشكل مش منظم لتقدر تعيش. الحياة صارت كتير غالية. هذا الوضع هو يلي ممكن يدفع الناس الفقيرة أو المعارضة للنظام إنهم يلتقوا ويتحركوا ويثوروا ضد الوضع الحالي. يعني هذا الوقت المثالي لتتشكل نقابات عمالية قوية بتطالب بأجور أعلى وحقوق بتحمي الناس، والوقت المثالي للناس إنها تتضامن مع بعضها وتقول إنها ما بتقبل بهذا الذل. فإذا هو الوقت المناسب إنه يكونوا أصحاب رأس المال والناس يلي عندهم شركات والسياسيين يلي بيقبضوا منهم يكونوا عم يحوروا انتباه الناس من العامل الأساسي لقمعهم واضطهادهم وتصويب هذا الانتباه لبعبع آخر. مش عم بتلاقي شغل؟ هاد لأنه المهاجر واللاجئ عم ياخد أشغالك. مش عم تقدر تأمن حالك لتفتح بيت؟ هاد لأنه النسوان عم يضاربوا على الرجال بالوظائف. مش عم تلاقي مرة تتزوجها بوضعك المادي الصعب؟ هاد لأنه صايرة المرأة تتطلب كتير، فقلبت الأدوار، صارت المرأة رجال والرجال مرأة. حتى في نساء صاروا يحكوا بهذا الأسلوب وانقرضوا الرجال. فالأشخاص بالأوضاع الاقتصادية الصعبة خاصة الرجال بيحسوا إنه مش قادرين يلبوا دورهم المطلوب منهم كمعيلين، فمش قادر يشتغل أو يجمع مصاري أو يشتري بيت، مش قادر يكون مقتدر ليتزوج، مش قادر يفرض هيبته على نساء بيته، مش قادر يلعب الدور الرجولي المتوقع منه. هادشي كتير صعب لدرجة عم نشوف رجال عندهم هذا القلق بكل أنحاء العالم، مش بس هون. بس الرجل القلقان من هذا الموضوع ما عم يفكر بالأسباب الجذرية لهذا التغيير، مثل إنه في شي غلط تماماً بالنظام الاقتصادي اللي عايشين تحته. لسبب ما مش قادر تشوف كيف هذا النظام هو سبب فشلك كرجل، أو حتى المسبب الأساسي لانهياراتك المادية، شعورك بعدم الأمان بحياتك، لأنه هذا النظام قادر يعطيك 100 ذريعة وحجة وسبب لهذا الفشل. بل هذا الفشل بسبب كل الناس حواليك اللي عم تسرق منك رجوليتك، مثل النسويات يلي عم يحرضوا النساء عليك ليبطل عندك سلطة عليهم، أو الغرباء يلي عم يسرقوا منك فرص النجاح، أو كل حدا عايش حياته بالشكل المدمر للمجتمع والأخلاق بالنسبة إلك. لهيك أحد أوضح الأمثلة على هذا التراجع بالعالم العربي مؤخراً كان صعود مجموعات مثل جنود الرب بلبنان، يعني مجموعة رجال على الأغلب عاطلة عن العمل أو ما عم بتطلع مصاري كتير، وعندها وقت فراغ وطاقة جبارة لتحط الحق على كل مثلي ومثلي وعابر وعابرة للجندر إنه هن يلي خربوا الدنيا. فإذا إجا حد سياسي معه مصاري عباله يشغل الشبيب الطيبة لينزلوا يخبطوا العالم، مش رح يقولوا لا. نفس الشي منلاقي كل مجموعة مش قادرة تواجه النظام وتحاسب السياسيين والأغنياء على كل شي عم ياخدوه مننا، بتصير هالمجموعة عم تتفشش بغيرها، خاصة يلي قادرة تستقوي عليهم لتحس إنها عم بتقاوم أو إلها قيمة أو حياتها إلها معنى، أو هيك حققوا الرجولية يلي حاولت النسويات تغسيها منهم. لنفهم كيف تشتغل ردة الفعل العنيفة هاي قديش بيفوت فيها جهات، بعض الكتاب بكاونترينج باكلاش شبهوها بلعبة شطرنج. فالجنود أو البونز هن المجموعات يلي بتعمل الشغل الوسخ، مثل المجموعات يلي بتنادي بحقوق الرجال المهدورة موجودة أونلاين لتحرض على النساء وتزيد الكراهية ضدنا، أو الميليشيات والعصابات المتعصبة اليمينية يلي بتنزل بتخبط بالناس وبتهددهم وبتأذيهم. أما الملك والملكة فهن بيمثلوا السلطة الأعلى يلي بتسمح وبتحمي هذا العنف. فهن كل قائد، رئيس سياسي أو ديكتاتوري بيطلع بيتبنى التحريض والإقصاء بخطاباته وسياساته، ويلي ما بيحط حد لجنوده أو بيحاسبهم وبيسمح بالفلتان الأمني. أما الفيل بالشطرنج أو يلي يسمى البشوب بالإنجليزي فهو بيعبر عن كل شخصية أو مؤسسة دينية أو روحية بتطلع بتنشر أفكار متخلفة وتحريضية بتخوف الناس من العذاب والدمار يلي رح يصير إذا ما رجعنا الأدوار الجندرية التقليدية وما رجعنا سلطتنا على النساء والأطفال بالشكل الذكوري يلي بدهم إياه. أما الحصان
فبمثل المجموعات الفاشية والعنصرية يلي بتمرر أفكار إقصائية وتحريضية كل حدا بتعتبره دخيل على هوية البلد الوطنية، إن كان لاجئ أو رجال مثلي بيشوه صورة المواطن الموجودة براسهم. وأخيراً القلعة بتمثل المصالح الاقتصادية، يعني النخبة يلي بتملك رأس المال بالمجتمع من شركات مؤسسات ربحية يلي بمولوا من وراء الستارة، فما بينزلوا هن بخبطوا بالشارع ولا حتى بيحكوا علناً بشكل واضح عن أفكارهم رجعية، بس بيضخوا مصاري بالقنوات المحافظة للجمعيات التقليدية للميليشيات يلي بتنزل وبتضرب وبتعنف ولأي جهة مستعدة تقبض المصاري لتطبق الأجندة اليمينية. كمية التمويل للمجموعات والجمعيات والمؤسسات الثقافية اليمينية توصل لمليارات الدولارات، وبأمريكا على الأقل تاخد تمويل أعلى من التمويل النسوي ب3 مرات. هاي الجهات بتلعب الدور الأوسخ والأقوى لأنه من مصلحتها تلهي المجتمع على الأسباب الحقيقية للفقر والقلق الاقتصادي والاستغلال، يعني هي المستفيد الأكبر من حركات فرق تسد. اوكي، هلا فينا نحكي عن شيء غير الشطرنج. الباكلاش او ردة الفعل العنيفة على الجندر بتلعب عادة على 3 أفكار أو مشاعر أساسية يلي هي المستقبل المجهول، الماضي الرومانسي، والحاضر المتخبط. أقول سريع على فكرة. مستقبل المجهول يلي بيرسمه اليمين دايما سريالي، كأنه عم يقول إذا ما شدينا همتنا لنرجع الأدوار الجندرية التقليدية والأفكار المحافظة رح نخسر حالنا بالمستقبل، فبصيروا يربطوا كل قانون أو حق أو فكرة بسيناريو خرافي. إذا بنحكي على الإجهاض فرح تصير المرأة تجهض بالشهر ال9 لأنه إجا عبالها. إذا بنحكي عن العبور الجندري فرح نصير نروح على المدارس ونشجع الأطفال إنهم يختاروا الجندر يلي بدهم إياه لناخدهم على المستشفى وننزل فيهم عمليات. إذا عم نحكي عن الزواج المدني فهذا لأنه بدنا الشاب يتزوج أمه، منطقية. وإذا عم نحكي عن حقوق اللاجئين فهذا لأنه بدنا نغير طبيعة البلد ونمحي النسل الأصلي. إذا بدنا نخلي لقاح الكورونا إلزامي فهذا لأنه أمريكا على فكرة بدها تقتل الكل وتخلي 1,000,000 بشري عايش فقط، أو شي هيك، ما بعرف، خالي قال لي إياها. المهم إذا الناس عم تسمع هذا الحكي كل يوم عن أمور ما بيعرفوا عنها كتير طبيعي يخافوا من هالمستقبل ويحسوا إنه لازم يحطوا حد لهي القوانين. أما الماضي الرومانسي فدايما بتنطرح صورة بتجمل الحياة بالماضي. نشوف دايما هيك إعلانات عن كيف كان شكل العيلة، كيف الرجال كان رجال والمرة كانت مرة. أكيد ملاحظين قديش في بودكاست وريلز بتحكي عن قصص النساء يلي عبالها تكون ستات بيت ما تشتغل، بس تقعد تعمل أكل طيب وتمارس هواياتها بالبيت. I am just a girl. كأنه التقدم النسوي جبر النساء يشتغلوا، مش إنه النظام الرأسمالي تطور لشكل الحياة فيه ما بتحمل معاش واحد. الحياة بالماضي الرومانسي ما كان فيها طلاق أو ضرب أو دعس على الرقبة على كل مرة بتفكر تترك وتتهدد بأولادها. الماضي كان أحلى مع أنه كان مليء بالعنصرية، ومع أنه كانت القوانين بعد أسوأ من هيك من ناحية العنف الأسري والحضانة والانخراط بالمجتمع. بس يلا خلينا نرجع لهالماضي يلي مش عم نقول الحقيقة الكاملة عنه، لأنه بالصور والخيال مبين أحلى، مبين مسالم، ومبين ما في قلق وخوف من المستقبل. أما الحاضر فهو مثل ما ذكرنا مليء بالقلق، مش معروف شو بده يصير، ما في شغل، ما في استقرار، ما في تنظيم سياسي بيحوينا أو بيشبهنا، ما حدا عم يعطينا أجوبة للاكتئاب والقلق يلي عايشينه، مثل ما عمو يلي عنده مايك وعامل بودكاست عم يقول كله من النسوان. بس تنجمع كل هاي الصور والأفكار بيصير في عنا الوضع المثالي لنخلق ردة فعل عنيفة ضد حقوق الإنسان والنساء والأقليات. اليوم كنسويات من واجبنا نفهم هاي التغيرات لنقدر نتعامل معها. إذا كل ما سمعنا عن هاي المواضيع تضحكنا وتمسخرنا عليها أو حسينا إنه القلق يلي عايشه جزء كبير من المجتمع ما بيعنينا، فنحن عم نفصل حالنا عن قضايا المجتمع اليومية يلي هي حقيقية من ناحية القلق الاقتصادي والخوف من المستقبل، بس كيف تترجم هو المشكلة. فلهيك مهم نحاول نعبي الدور يلي بيعطي شوية أجوبة، يلي بيشجع على التنظيم سوا بدون ما نفصل نضالنا النسوي عن نضال العمالي والنضال ضد الرأسمالية وأشكالها الشرسة. بالحلقة الجاي رح نحكي عن أشكال ردة الفعل أونلاين داخل فضاء الرجولة أو ما يعرف بالمانوسفير. شكرا لمشاهدتكم للحلقة. إذا حبيتوها فيكم تعملوا لايك وسبسكرايب وتشاركوها مع ناس تعرفوهن. ليش مع ناس تعرفوهن ما بعرف. إذا حبيتوا تدعموا القناة ماديا فيكم تشتركوا عبر باتريون. بشوفكم بالحلقة الجاي.